السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نردوا على ثلاثي الامجاد، على ثلاثي الامجاد. كاين شحال من واحد عيط لي قال لي باش ترد على ديك صوفيا، ما عندي ما نرد على امراة. تا هو ال niveau ترد على امراة، طيح كاع ال niveau تاعك ترد على امراة. مراة تبقى مراة، خليها الله يسهل عليها. ثلاثي الامجاد عباكم شكون؟ مشكاره، الغايطه، وذاك بولحيا، يعني اللي بيحوسوا كيفاش يعاودوا يكذبوا على الشعب. ونتمنى الشعب يفيق بهم هذا الناس، نتمنى الشعب يفيق بهم ان هذو خاطر على الشبيبة الجزائرية لا يتبع فيهم، خاطر يديك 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 mais توصل من البعيد كلي شو راك عطشان في الصحراء تولي تشوف في الماء قدامك، كي توصل ما كان والو. هذو كيما هكا، هذو صحراء، هذو صار لهم كل حليب تاع الحماره، ينفعوا غير رواحهم، نافعين رواحهم برك. هذا الناس هذو، هذا ثلاثي الامجاد، حاشا الهواري بوظه الله يرحمه، وحاشا الناس هذه normalement ما نعطيوش الاسم تاع هذا، الاسم تاع ثلاثي الامجاد تاع رجاله، بصح نقولوا لهم ثلاثي الامجاد، يستاهلوا هذه الكلمات، هذه الكلمات، هذو الرخاص، هذو ناس رخاص، هذو الناس اللي يكذبوا على الشعب الجزائري. تا ولا هذاك الغايطه يهضر على القوانين، ولا يناقر في القوانين تاع الناس اللي الناس تهضر لك قوانين. انا malgré ذاك يزيد وهيب ما نتهمش معاه، من 2016 ما نتهمش معاه، بصح في القانون نسمع له خويا، ما نكذبش عليك. des fois طبيب، انا لهنا كاين واحد طبان، يعني واحد الطبيب انا متواصل معاه، متواصلين كبيرة بيناتنا. des fois نطيح نمرض يطلعوني، يكون هو طبيب يفوت عليا normal ويعطيني l'ordonnance ونبرا، يعطيني l'ordonnance شري الدواء ونبرا normal، المهنة تاعه، وانا راني مريض. هذه هي. انا يزيد وهيب ما نسمعوش، بصح كي يهدر على قضية تاع قانون لا نسمعها خويا، ما نكذبش عليك والله لا نسمعها. ناس هذو، هاد ثلاثي الامجاد هذو ناس خباثه اللي مازلتو ما تعرفوهمش، ناس خباثه. بنادم اللي بات يعيط على فرنسا vive la France vive la France، والصباح يخرج يقول لك خونه في الجزائر. يا وليدي تاعش خونه في الجزائر، تاعش خونه في الجزائر. هذا مشراكه، هذا الغايطه، هذا بولحيا. شو قلت لك بولحيا في رمضان؟ قلت لك راك دخلت كنت مقي، انت بولحيا كنت مقي، كنت تهدر غوارديولا ما لعبش محرز، ارتيتا مين محرز مركا ما ضحكش. قلت لك دخلت في سوق غادي تطيح في باصة تاع خرا، راك طايح في باصة تاع خرا. قلت لك بلا ما تفيق، قلتها لك، نصحتك ورسلت لك message، قلت لك يا ودي راك طحت في باصة تاع خرا. خاطش علاه نتوما سخافة، السخاف الطماع طريقو كسيره، نتوما طماعه تطمعوا، حسوب بغيت توصل او نو الناس كاع تخاف منك تايز. قلتها لكم ونعاودها لكم، قلت لكم غادي الفيفا، سمحوا لي هذه الكلمة غادي نقولها لكم، قلت لكم الفيفا غادي تعطينا القلاوي تاع روجي ميلا، قلت لكم غادي تعطيكم القلاوي تاع روجي ميلا. قلت هذاك الغايطه وهذا بولحيه وهذاك مشراكه، قلت لكم الفيفا غادي تعطيكم القلاوي تاع روجي ميلا، كلوهم دروك، قلوهم، حلوهم بزوج وقلوهم. قاعدين تقصروا على الشعب، ضريتو ناس، ضريتو شبيبة، ناس اللي عشقوا في l'équipe nationale. هذاك اللي شرا 2 ملايين تخليه يتفرج، هذاك اللي كان يتبع فيكم طامع، هذاك اللي déplaça خلص دراهم وراح لقطر، راح الكاميرون، هذاك مسكين طامع مأمن فيك، هذوك مأمنين فيكم. بصح اليوم شا تقولوا لهم؟ دير منشور سمحوا لنا، ما كان سماح، تكذبش على الشعب. قاسم مشراكه ورينا راه غادي تدوروا على بعضكم بعض، donc كل واحد يولي يهرب، كل واحد يخمم على القناة تاعو، يولوا يبكوا كي النساء. لو يخرجوا كلمة واحدة اخرى شتاهي لا، المهم سعيتو يا ودي تسعى في الكذب. اودي انا ضرب واحد يقول لي كيما صاري كيما ذاك مسكين طامع با يعطوه سكنه، واحد مطمعه يخدم في الدائرة ولا يخدم في البلدية، غادي تدي، يقول له تدي سكنه، تدي سكنه، نهار اللي قسمو ما يصيبش اسمه في la liste، ماشي يكون انهيار عصبي لبنادم. على هذه كنا نقولوا لكم يا ودي يا جماعة، ما انا ما نامنش، انا ما خاطش علاه ولينا الصدمات، ولاو يضحكوا علينا الناس، ولاو دايرين تحريشه، ولاو دايرين تحريشه بسبب هاد الخباثه هادو، بهدلونا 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 رب العاليها، والله لا بهدلونا ناس، بهدلتونا بهدلتونا كاع شتيلا، بهدلتونا. حنا الجزائر ما نبكوش، ريتو تباكاو كي النساء، لاعبينا غايضتكم. حنا بكينا على l'équipe nationale le 29 مارس، ça y est دمعة نشفت، تربح او تربح le 29 مارس تربح. بكيت عليها l'équipe nationale le 29 مارس، وبكيت على l'équipe nationale من 2020. عرفت باللي والله العظيم يا الضو ما نشوفوه، عرفت باللي الضو والله ما نشوفوه. كي عرفت شتا كاين وجبت المعلومة شتا كاين، والله لا عرفت باللي الضو والله ما نشوفوه. كنت نقولها لكم نهار اللي ربحنا تونس في تونس، درت فيديو في الليل قلت لكم اليوم رانا نربحو، ونهار الفرحة نبكو. قلت لكم اليوم في الفاتحة رانا نضحكو ونرقصو، بصح نهار الفرحة نهار العرس يموت العريس. اما نهار العراس ماتوا زوج عراس مات فيهم العريس. هاك تشوف اليوم، هاك تشوف، ها هيا شا تهدر، هيا شا تهدر، كاع لاعبينها كاع ما على بالكمش، بيجوا تكذبوا على الشعب وحده اخرى، كذبه وحده اخرى، الشعب ما غاديش يامنكم. شا غادي تكذب، شا غادي تقولوا؟ هيا قولوا لنا شا غادي تقولوا. قلنا لكم دخلتوا في سوق غادي ما تخرجوش منه، مي تخرجوا خاسرين. نبهت الشعب الجزائري الحمد لله يا ربي، بالك 3 افريل ولا قلت لكم اودي هذا مشراكه راه دايكم الواد، هذا انا نعرفو كي شتو يهدر وليت نضحك، كي شتو وليت نضحك وليت نضحك. هذا الناس مأمناته، هذا الناس مأمناته، انا ما امنت، هذا الناس مأمناته، والله ما امنت والله العظيم. surtout من يشوف الناس يبارطاجو، انا شحال من واحد حبابي كنت نتعب منهم، نقول لهم جماعة ما تبارطاجوليش هذا البنات، ما ترسلوليش هذا الفيديو، ما ترسلوليش هذا، انا عارفو هذا كي يقول السلام عليكم راني عارفو بلي غادي موراه غير الكذب، هو هذاك مبلق العينين، هذاك الغايط، هذاك بولاية يقول لك عنده حقائق، كاش حقائق، يعطونا كاس حقيقة عطاها، عطونا نهار اللي قال بلي تشيني كيتو خرج له، قلت له تكذب، ما كاش تشيني كيتو، ما كاش البارسا، ما حرز ما كاش البارسا، ناس لا يجيب حق كاش حقائق، يقول لك بلي دار assist، تيجي يقول لك حقيقة، كاش حقيقة، يحبس عليهم الجوجل ما كاش، يحبس عليهم الجوجل ما كاش، ما عندهم لا اخبار لا والو. كانوا ولاو يهضروا مع ذاك الجمعية خيرية تاع فساد، هفهم انا هم ولا النوامر تاعو عندي لهنا، هذا هذيك عينيك، وقلت لهم والله لا طرطقها كبيرة، قال نكذب على روحي. وليتو في رمضان، علاه كنت نقول لكم في رمضان كلوا زلابيه 8 تاع الصباح، ما تاكلوش تاذن الاذان، خاطر راكم تكذبوا، راكم تباتوا تكذبوا وتصبحوا تكذبوا. هي يقول لك صعيبة تبان عند الانسان، تبان انت انسان مليح، وعند ربي الا كنت كي والو، هذوك الناس ما غاديش يسلكوك. لا، انا نعطيك الحقيقة، اكرهني وعند ربي. وقلت لكم هذه الشيباني تاعي الله يرحمه كان يقولها لي، يقول لي يا احمد خويا، يقول لي نوصيك على حاجة، نقول له شتي لا، يقول لي شوف الحق طريقو للدايمه والكذب طريقو قصيرة. على ذيك بنادم يخاف باش يكذب حاجة، يخاف. باش نكذب على حيه نخاف، خاطر نقول تولي تنكشف كي يصرى لي انايا كي نقابل الناس. بصح نتوما ما عندكمش الوجه، normal تخرجوا تكذبوا. هاد الثلاثي الامجاد تخرجوا تكذبوا كالحمير، normal ما عندكمش الوجه، ما عندكمش، ما تحشموش. غادي دير فيديو كما تكذبوا normal، ما عرفوكم كي دايرين. فيق يا الشعب، فيق، فيق يا مواطن، فيق بروحك، فيق. شقدك دايما يخدموا بيكم، شقدكم، شقدكم. تتبع في واحد يبات يغسل في الكلاب، يتبع في الكلاب، يجي في الليل يكذب عليك. يروح عندي قاوريه تقول له غسل لي كلب، ما يبغي يغسل غير بيديه normal، تقول له لا دير لي les gants، تعدي لي بكتيريا في يديك، تعدي لي الكلب. ومن بعد يجي يهدر لك على القوانين تاع الفيفا، ومن بعد يولي يهدر لك على القوانين تاع الفيفا. هذاك مشراكه يظل بنادم، هذاك بولحية ربي داري، ربي داري. بنادم اللي داير يقول لك عنده les abonnés بزاف، عنده القرع تاع الشراب اللي يديرهم sponsor تاع الشراب، هو اللي مطلع له les abonnés، ماشي نتايا. هو عارف باللي كي يقلع داك الاشهار تاع الشراب يدخل في حيط، عارف. داير لك اشهار في رمضان، داير لك اشهار تاع الشراب، داير لك اشهار تاع الشراب في رمضان، قرعه تاع ويسكي دايرها لك، وداير لك اللحية، وداير لك قرعه تاع الشراب، اشهار. ياكل من الحرام direct. وانت تقول لي باللي عنده مصادر، عنده تواليت.